Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mes apprentissages de français de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon de communication et actes de langage dans les pages 88 et 89, intitulée Conseiller et recommandé. Donc on passe à la page 88. Donc, on va commencer comme tout d'abord par j'observe et je découvre. Ici, nous avons une image. On va répondre aux questions de j'observe et je découvre. Donc, la première question, que représente cette image? يعني شنو كتمثل شنو كتقدم لينا هاد l'image. Donc, هنايا في هاد l'image عندنا une famille qui est réunie dans le salon. إذن كتقدم لنا واحد العائلة مجموعة في واحد الصالون. دونك هادشي اللي كنشوفو في هاد l'image. La deuxième question, qui peuvent être ces personnes? شكون يقدروا يكونوا هاد لي بيرسون هادو؟ شنو يقدروا يكونوا؟ دونك هنا دي زيبوتيز، يعني خصكم تحطوا افتراضات ماشي ضروري. هنا دونك هنا غادي نقولوا des parents et leurs enfants. Donc هما آباء، دونك الأب والأم والأولاد نتاعهم. دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا. Donc à ton avis, de quoi peuvent-elles parler? علاش يقدروا يكونوا كيتحدثوا هنايا؟ علاش يقدروا كيتحدثوا؟ دونك هنايا كاين بزاف ديال الأمور اللي يقدروا يكونوا يهضروا عليها. مثلا يقدروا يكونوا كيهضروا على هاد لو دوكيمونتير اللي كاين في لا تيلي، كيمكن يكونوا كيهضروا على هاد لو بوكان اللي كتقرا هاد لا مامون، يقدروا يكونوا كيهضروا على هاد لا تابليت. دونك كاين بزاف ديال لي زيبوتيز. دونك on va dire ces personnes peuvent parler des animaux. دوكيمونتير على تيلي، حيت كاين عندنا واحد الدوكيمونتير، كاين واحد الوثائقي كيدوز في التلفاز. دو ليفر لو بار لا مامون، يقدروا يكونوا كيهضروا على داك لو ليفر اللي كتقرا لا مامون، ولا دو لوتيليزاسيون دو لا تابليت، ou bien des activités de la journée, etc. Donc il y a plusieurs choses que peuvent parler de la famille. Donc d'abord, غادي نمشيو نقراو le dialogue avant de répondre aux questions concernant le dialogue. Donc la première, donc هنايا عندنا dialogue entre les éléments de la famille. Donc on va commencer par Sabrine. Dis-moi maman. Donc Sabrine غادي تتكلم. قول لي، كتقول للوالدة ديالها قول لي الوالدة. Je peux utiliser la tablette pour jouer à mon jeu préféré. واش نقدر نستعمل لا تابليت باش نلعب اللعبة اللي كتعجبني؟ Donc la maman, oui Sabrine. نعم، يعني mais pas tout de suite، ولكن ماشي مباشرة. Je te conseille de faire tes devoirs d'abord. إذن قالت ليها بأن ماشي دابا غادي تستعمل لا تابليت، ولكن غادي دير لي دوفوار ديالك أولا، وعاد ديك الساعة tu peux utiliser la tablette. Donc Sabrine, d'accord maman. Je pourrais utiliser les écouteurs. واش نقدر نستعمل السماعات؟ Donc la maman, non. Je te recommande d'utiliser le micro de la tablette pour écouter. كنصحك، كنوجهك، هذا توجيه، أنه تستعمل الميكرو، يعني الميكرو ديال لا تابلت، يعني باش تسمع الصوت، يعني يخرج من لا تابلت مباشرة بدون السماعات باش تسمع. دونك عطاتها اون ريكومونداسيون هنايا. صابرين، دابا هنا صابرين غادي تسائل بوركوا مامون، علاش ما نستعملش لي زيكوتور؟ دونك tu augmentes le volume très fort، لأنك تجهد الصوت بزاف. alors que tu as intérêt à baisser
alors que tu as intérêt ولكن في مصلحتك أنك تنقص من الصوت pour ne pas avoir mal aux oreilles. ولكن انت كتجهدي كتقول لها بأن انت كتجهدي الصوت بزاف وفي المصلحة ديالك وحفاظا على الصحة ديالك خصك تنقص من الصوت باش ما يضركش في لي زوغي نتاعك في الأذنين. دونك صابرين وي tu as raison مامون. إذا قالت لها نعم عندك الصح يا أمي. دونك دابا غادي يدخل لو فرير دو صابرين. دونك هذاك اللي جالس حداها دونك هذا هو لو فرير. دونك هذه هي صابرين وهذا لو فرير. دونك اي موا وأنا je pourrais avoir la tablette après pour regarder un dessin animé. يعني هو عاوتاني كيطلب لا طابليت. واش يقدر ياخذ لا طابليت من بعد يعني من بعد ختو باش يتفرج على واحد الرسوم المتحركة. Donc la maman, non. Le mieux serait de le regarder ensemble à la télé. إذا الأم قالت بأن لا، من الأفضل أننا نشوفوه كاملين ولا نشوفوه كاملين على شاشة التلفاز. دونك لو بابا دابا غادي يختم هذا الحوار. وي مي بوتي. نعم يا صغاري. Il est recommandé d'utiliser une technologie avec un grand écran. يعني كيقول لهم بأنه من الأفضل أنه تستعمل التكنولوجيا بشاشة كبيرة. Et de se tenir éloigné de la lumière de la télé. وفي نفس الوقت مني غادي يتم المشاهدة ديال الشاشة الكبيرة من الأفضل أنكم تبعدوا على التلفاز باش ما تضركمش الأشعة نتاع التلفاز. دونك هذا هو لو ديالوج. دابا اون باس ا j'entends اولا j'écoute et je comprends. Nous avons déjà écouté. دونك غادي نمشيو نجاوبوا على لا كيسيون. لا بروميير كيسيون كو دوموند صابرين ا سا مامون. دونك صابرين شنو طلبات من الأم نتاعها؟ Donc Sabrine demande à sa maman si il peut utiliser la tablette pour jouer à son jeu préféré. يعني طلبات انها واش يمكن لها تاخذ الطابليت باش تفرج على تلعب اللعبة المفضلة. Donc la deuxième question que lui conseille sa maman. باش نصحاتها الأم نتاعها. Donc sa maman lui conseille de faire d'abord ses devoirs. نصحاتها بأنها خصها تاخذ تنجز الواجبات ديالها أولا. Troisièmement, Sabrine voudrait utiliser les écouteurs. Que lui répond sa maman? Pourquoi? إذا صابرين بغات تستعمل les écouteurs ولكن شنو قالت لها الأم؟ Sa maman lui recommande d'utiliser le micro de la tablette. يعني pour écouter. علاش؟ Avec les écouteurs, il augmente le volume. فاش كتستعمل les écouteurs كتزيد في الفوليوم نتاع الصوت، الحجم نتاع الصوت. Alors qu'elle a intérêt de le baisser pour ne pas avoir mal aux oreilles. Donc هادشي تكلمنا عليه. Donc quatrièmement, quelle est la recommandation que donne la maman à son fils? شنو هي النصيحة اللي عطات الأم للابن تاعها؟ La maman recommande son fils de regarder le dessin animé à la télé. إذن قالت للابن تاعها بأنه خصو يتفرج le dessin animé ويتفرجوا جميع. Cinquièmement, quelle expression est utilisée par le papa pour donner une recommandation à ses enfants? Donc شنو قال؟ Il est recommandé de. Donc هذه هي l'expression اللي استعمل الأب باش ينصح باش يقدم les recommandations. Donc l'expression elle est recommandée de. Donc la dernière question, que leur recommande-t-il? شنو هي النصيحة اللي قدم للأبناء نتاعو؟
دونك شنو قال ليهم؟ اذا هو ايد داكشي اللي قالت الام بطبيعه الحال. لو بابا لو ريكوموند ديتيليزي ان تكنولوجي افيك ان غران ايكران، يعني مزيان نستعملوا بليس كنستعملوا لا تكنولوجي افيك ان غران ايكران وكنبعدوا عليه، بليس كنحافظوا على الجهاز العصبي نتاعنا دو سو تونير éloigné de la lumière de la télé، باش نبعدوا على الاشعه، لان الاشعه راه كتسلط على العين ديالنا وعلى الجهاز العصبي كله، وهذا كيأثر بطبيعه الحال. دونك هذا كل ما يتعلق بهذا لو ديالوغ. دابا اون باس على لا باج سويفونت. دونك بالنسبه لا باج سويفونت عندنا جو ميكسبلوات اي جو ريانفيستي. هنايا يعني ليليف doit donner des conseils. دونك من خلال هاد لي زيماج يعني خاصك تعطي دي كونساي، تعطي نصائح. وهنا باش تعطي نصائح تستعمل هاد العبار هادو، هاد العبارات. مثلا جو تو كونساي، الا بغيتي تعطي كونساي، الا بغيتي توجه شي توجيه، هنا غادي تستعمل هاد الجمل هاد. جو تو كونساي الا بغيتي تهضر مع واحد الشخص يعني قدك، جو تو كونساي. الا كان كبر منك كتقول جو فو كونساي، او لا جو تو كونساي بلوس نون جو تو الي كونسايي دو. دونك هادو بور دوني دي كونساي. وإلا بغينا نعطيو دي ريكومونداسيون لا ميم شوز. دونك جو تو ريكوموند الي ريكوموندي دو، كيما قال الاب الي ريكوموندي دو، الي ريكوموندي دو. دونك هنا غادي ناخدو هاد جوج لي زيماج ونتوما كملوا على لي زوطخ ايماج. حاولوا تفكروا شنو هي لا ريكومونداسيون اللي تعطيو في خلال هاد الصور. هنايا بالنسبه للصوره الاولى، هاد الطفل هذا استعمل الحاسوب ويعني توت لا نوي، يعني تعطل بزاف في الاستعمال، وهذا غادي ياثر له بطبيعه الحال على الصحه نتاعو. دونك النصيحه اللي غادي نقدموا ليه، غادي نقولوا ليه il est recommandé de ne pas utiliser l'ordinateur tard la nuit. يعني خصنا ما يستعملش الحاسوب بزاف في اواخر الليل. le mieux serait de dormir. اذا من الافضل انه يعني انه ينعس de dormir et de travailler tôt le matin. وفي الصباح فاش ينوض يكمل الخدمه ديالو. دونك هذه هي النصيحه اللي غنقدموا هنا. بالنسبه لا دوزيام ايماج، عندنا اطفال كيقطعوا لي بوند بلونش، كيقطعوا الطريق، ولكن كيستعملوا هما قاطعين الطريق بالطريقه الصحيحه يعني سور لي بوند بلونش، ولكن كيستعملوا الهواتف النقاله او ميم طون، الهواتف الذكيه، وهذا بطبيعه الحال ça marche pas. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Je vous conseille de ranger vos téléphones et de traverser la route correctement. Donc هنايا خصهم يرونجيو من هاد البلاصه لهاد البلاصه، خصهم يجمعوا التليفون باش يكونوا منتبهين لوسائل النقل التي تتحرك في الطريق. اذا هنايا كذلك هنايا فكروا شنو هما لي كونساي كو فوزالي. لا ميم شوز بالنسبه لهنايا جو رينفستي، نفس الشيء. ان امي كي ليس لو تليفون اون شارج، واحد الصديق ديالك كيخلي التليفون كيتشارجا الليل كامل. اذا شنو هو النصيحه اللي غتقدم ليه؟ une cousine qui refuse d'utiliser internet pour faire des recherches. يعني واحد لا كوزين ديالك، واحد بنت خالك ولا بنت عمك ما كتبغيش تستعمل الانترنت باش دير البحوث. دونك شنو النصيحه اللي غتقدم ليها؟ دونك نفس الشيء، عباره وكمل لها الجمله، ماشي شي حاجه يعني اللي صعيبه. خذ هاد العبارات وزيد ليها الجمله. une camarade qui passe des heures à jouer avec la console de jeu. اذا هنايا واحد الكاماراد، واحد الصديقه ديالك كتعطل في الاستعمال ديال لا كونسول، اذا غتقدم ليها une recommandation. Donc voilà tout ce qui concerne la communication et l'acte de langage de la 5e année d'enseignement primaire.